كانت هناك أسرة صغيرة مكونة من أب وأم وثلاثة أولاد وبنتين، وكان يكبرهم شابا في بداية 20 من عمره، وكانوا يعيشون حياة سعيدة جدا يملأها التفاؤل والتفاني في العمل. وكان رب الأسرة رجل ذو مكانة عالية بين مجتمعه وأهله وجيرانه، فكان محبوب جدا وله المشورة في كل رأي يقومون به، وكان يحب أولاده ويوفر لهم كل سبل الراحة التي يتمنوها، وعلمهم أصول الدين وربهم على طاعة الله ورسوله والوالدين. ولكن فجأة مرض مرضا شديدا وحزن على مرض الجميع، وبعد فترة ليست بطويلة مع المرض توفاه الله. فحزنت القرية بأكملها على رحيله، وابنه الأكبر كان الأشد حزنا على فراقه، ولم يستطع الخروج من حالة الحزن هذه إلا بعد فترة طويلة جدا. وبعد موت رب الأسرة انتقلت إدارة المنزل للأم، فهي الشخص الأكبر في الأسرة. ولكن هذا الرجل الذي توفاه الله كان ميسور الحال، وترك أموالا كثيرة وأراضي كثيرة أيضا، مما طمع فيهما الكثير والكثير. فحاول الابن الأكبر أن يدير ما تركه والده من أموال وأراضي، ونجح في ذلك، وظل يعمل بجد حتى يعوض مكان أبيه. وظل هذا الحال طويلا، وكانت محاولات الطمع والتدخل من الكثير مستمرة ولم تهدأ أبدا. فما معهم يطمع فيه الكثير ذو النفوس المريضة، فلا يوجد في الأسرة غير الابن الأكبر فقط، وباقي إخوته أطفالا صغار لم يفقهوا شيئا بعد. ولكن اتخذت الأم قرارا قسم ظهر ابنها الأكبر نصفين، وهو بأنها سوف تتزوج من شخص يسكن في نفس القرية. وكان الغريب في هذا الزواج بأن هذا الرجل ليست فيه صفات ترضي الله ورسوله، فكان من الطامعين فيما ترك الأب لهذه الأسرة. لكن الأم هي التي اختارته من بين جميع الناس الذين عرضوا نفس الأمر، وهو الزواج منها. ولكن كان الابن يعلم بأن أمه لن ترضى بهذا الأمر بعد وفاة أبيه، فمن يعوض ذلك الرجل الطيب الذي كان يرضي الله ورسوله في أهل بيته جميعا؟ فجلس الابن مع أمه يعاتبها على قرارها، ظنا منه بأنه سوف يستطيع أن يجعلها ترجع عن قرارها. فخاطبها وذكرها عن أبيه وعن أفعاله التي لا يستطيع أي شخص أن يفعل مثله وأن يأخذ مكانه، وأن هذا الأمر ليس حراما بل حلالا، ولكنه أكد لها بأنه يطمع فيما عندنا من أموال. وظل يحدثها عن كلام الناس المستمر والإحراج الذي تسببت فيه لهم، ولكن كل ذلك دون جدوى. فتزوجته وأسكنته في البيت مع أبنائها، وبالفعل حدث المتوقع. فمسك هذا الرجل الغريب زمام الأمور وكل ما يخصهم من أموال وأراضي، وجلب في بيت زوجته أولاده من زوجتها الأولى المتوفية. ولكن حدث شيئا غريبا جدا لم يعهده شخصا من قبل، وهو زواج هذا الرجل من امرأة أخرى أيضا، ويسكنها في نفس البيت الذي لا يمتلكه وليس له شأنا فيه. فذلك الأمر أغضب الابن الأكبر غضبا شديدا، فذهب لأمه معاتبا: هذا الرجل هو من أخذ مكان أبي؟ ففاضت دموع الندم على ما فعلته بأبنائها، وجلست مع ابنها يفكران ماذا يصنعان له كي يتخلصا منه. ففكر الابن بأنه سوف يمسك هو زمام الأمور من أموال وأراضي، وأن يشتري من أمه نصيبها في الميراث، لكي لا يتبقى لهذا الطماع شيء يصرف منه على أولاده وعلى زوجته. فطلب الابن من هذا الرجل الخروج فورا من بيت والده ويأخذ من جلبهم معه. وبالفعل خرج الرجل من البيت، وقبل أن يخرج فقد طلق الأم، فلم يعد لديها شيء تملكه كما ظن في السابق. وعادت الحياة كسابق عادة في هذا المنزل، يملأها الحب والحنان والسعادة بعد خروج ذلك الرجل الطماع. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.